السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نشوفوا لي ميثود ديفالواسيون دو ستوك. حنا مازالين في شابيتر نيميرو 2 واللي كنا يعني الفيديو السابق كنا شفنا لا ميثود دي كو كومبلي. دونك غادي ندخلوا في لي ميثود ديفالواسيون دو ستوك باش نكملوا داك الرؤيه اللي كنا بنيناها جميع في الفيديو السابق. طبعا اللي ما شافش معنا الفيديو السابق كنصحوا انه يبدا يشوفه هو الاول ومن بعد هذه يستمر معنا في هذا الفيديو الثاني باش تكون كاينه الافاده. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هذه الاسئله. السؤال الاول اللي غادي نجاوبوا عليه هو ملي كنكونوا كنشوفوا لي ميثود ديفالواسيون دو ستوك خصنا نعرفوا ديجا في داك لا ديمارش ديال لا ميثود دي كو كومبلي شمن كو غادي نستعملوه. دونك لو كو ا يوتيليزي بور فالوريزي لو ستوك. لا دوزيام كيسيون خصنا نكونوا عندنا عاوتاني معرفه على كال ميثود ابليكي بور فالوريزي لو ستوك. طبعا غادي نشوفوا لي كونسيبت ديال هاد لي دو لي كو ا utiliser parce que pour chaque étape dans le processus opérationnel on va utiliser un coût. par exemple اللي غادي نكونوا في l'approvisionnement donc عندنا الكو d'approvisionnement عندنا الكو دو برودكسيون غادي نستعملوه بالنسبه للبرودوي فيني. لي ماتيير بروميير غادي نخدموا لهم لو كو d'approvisionnement donc en fonction de chaque étape. لا ميثود ابليكي على حسب دونك اللي غادي يطلبوا منا ولا على حسب الشركه شنو كتستعمل، واش لا ميثود كميب ولا فيفو ولا لي زوتر ميثود اللي كاينين. دونك كوم ان رابيل قبل ما ندخلوا في لو فيف دو سوجي. لحد الان حنا يعني لي فيديو اللي طرحهم من الاول ديال السلسله حتى الان كنا شفنا اولا انتروداكسيون كونترول دو جيستيون، حاولنا نشرحوا شنو هو المعنى ديال لو كونترول دو جيستيون، ليفولوسيون ديالو هيستوريك، لا كونطابيليتي اناليتيك بارابور من هذا لو كونترول جيستيون شنو الفرق اللي كاين بيناتهم. من بعد ما جاوبنا تقريبا في 2 à 3 فيديو هضرنا على هذا لو كونسيبت ديال كونترول جيستيون، لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون ايتترا. دوزنا المرحله الثانيه اللي شفنا فيها لا ميثود دي كو كومبلي نوسيون دو باز. قبل ما نعطيو واحد لابليكاسيون انترودكتيف يعني واحد التطبيق ديال هاد لا ميثود دي كو كومبلي باش نكونوا داك الرؤيه كامله على هاد لا ميثود دي كو كومبلي قبل من اننا نبداو يعني في التفاصيل اللي ضروريه ومهمه انكم خصكم تكونوا متمكنين منها باش تجاوبوا كسوا في الامتحانات ولا تا اذا يعني في الحياه العمليه اللي غادي يكون مطالب انه يدير هاد لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون كيفاش يستغل هاد المعرفه هذه في لي زونتربريز. Alors, le coût à utiliser, juste, on va faire un petit rappel. قلنا بأن la méthode des coûts complets, la démarche ديالها كنبداو أولا بلا répartition des charges. يعني أول مرحلة ملي كنطبقوا la méthode des coûts complets خصنا نديروا la répartition des charges. أولا la première répartition charge directe charge indirecte ومن بعد les charges indirectes كنحاولوا أننا نديروا لهم كذلك la répartition بين les centres auxiliaires و les centres principaux. المرحله الثانيه كندوزو لا فورماسيون دي كو. دونك داك لو كو في هذا لو بروسيسوس اوبيراسيونيل كيفاش كيتركب شاك ايتاب، دونك كيفاش كيتركب. المرحله الثالثه هي لا كونكوردونس، العلاقه بين لو ريزولتا اللي كاين في لا كونطابيليتي جينيرال و لو ريزولتا اللي كاين في لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك خصنا نلقاو بيناتهم داك لا كونكوردونس. طبعا حنا ملي كنهضروا على ستوك ولا على لي ميثود ديفالواسيون دو ستوك فاحنا كنهضروا على المرحله الثانيه، يعني كنكونوا كنشتغلوا في المرحله الثانيه لا فورماسيون ديكو. يعني خصنا نكونوا ديجا سالينا لا ريبارتيسيون دي شارج ديالنا وغادي نبداو يعني في لا فورماسيون في ليتاب الثانيه لا فورماسيون ديكو. اذا خدينا مثلا هذا لو بروسيسوس اوبيراسيونيل ولا في لي سونتر برينسيبو عندنا 3 ديال لي زاتوليي ولا 3 ديال لي زاكتيفيتي. باغ اكزومبل لاكتيفيتي نيميرو 1 عندنا نيميرو 1 عندنا لاشا دو ماتيير بروميير، موراها عندنا production de produits finis موراها vente de produits finis. logiquement stock فين غادي نلقاوه؟ غادي نلقاو stock entre هاد لي deux ateliers ولا هاد لي deux activités. donc achat de matière première غادي نستوكيو الماتيير première، production de produits finis عندنا stock de produits finis ومن بعد vente de produits finis. donc هنا السؤال اللي كيتطرح هو شنو كو quel est le coût qu'on va utiliser dans la valorisation des stocks. باش نجاوبوا على هذا السؤال مي غادي نكونوا خدامين في ستوك ديال لي ماتيير بروميير فاحنا غادي نفالوريزي في ستوك ديال لي ماتيير بروميير بلو كو داشا ولا لي كو داشا. و ملي غادي نكونوا
كنفالوريزيو ستوك ديالنا ديال البرودوي فيني، فحنا غنفالوريزيوه بلي كو دو برودكسيون. علاش بصيغه الجمع؟ لان ممكن يكونوا عندنا بزاف ديال لي ماتيير بروميير ولا بزاف ديال لي برودوي فيني. داكوغ، دونك هذا فيما يخص يعني هاد لو كو ا utiliser. دوزيامون، السؤال الثاني اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه، les méthodes d'évaluation de stock. شنو هما les méthodes اللي عندنا اللي يمكننا نستعملوهم pour évaluer notre stock. Nous avons une première méthode qui s'appelle donc le coût moyen unitaire pondéré, اللي كنعرفوها بالكموب. Le coût moyen unitaire pondéré. هذا le coût moyen unitaire pondéré يمكننا نستعملوها de deux façons. بجوج ديال الطرق. On peut l'utiliser de deux façons. Premièrement, on peut calculer le coût moyen unitaire pondéré en fin de période ou là après chaque entrée. مي غندوزو l'application يعني غادي نشوفوا التطبيق ديال هاد les deux façons pour utiliser le coût moyen unitaire pondéré. عندنا la méthode FIFO, first in first out, ou la PEPS, premier entrée premier sortie. يعني هنايا غادي نشوفوا كذلك في الابليكاسيون كيفاش كنستعملوا يمكننا نستعملوا هذه لا ميثود، ولكن غير من السميه ديالها first in first out ولا première entrée première sortie. دونك هنايا يعني اول حاجه كتدخل هي الستوك، هي اول حاجه كتخرج من داك الستوك. عندنا الليفو دونك last in first out، يعني اخر حاجه دخلت هي اول حاجه غادي تخرج. وعندنا une autre méthode اللي كنسميوها نيفو next in first out، واللي من خلالها كنديروا يعني كنحسبوا لا فالور ديال الستوك على حسب لا فالور ديال الرومبلاسمون. دونك حنا كنستعملوا غالبا يعني انت فيسكالمون بارلون غالبا يعني هذوما اللي ممكن اننا نخدموهم. يمكننا نشتغلوا يا اما بالكموب ولا بالفيفو. يعني هذوما لي دو ميثود اللي غالبا غادي تلقاهم كيتستعملوا في الشركات، لانه دايوغ هما لي فيسكالمون ريكوموندي. دونك غادي نبداو غنشوفوا لابليكاسيون ديال هاد لي دو ميثود اللي غادي نشتغلوا بهم. Donc on va prendre cette application. Nous avons une société qui s'appelle Beta. Donc cette société ou la société Beta constate pour le produit A les mouvements de stock suivants au cours du mois de septembre. Donc on a les mouvements par rapport au produit A. Donc le 2 septembre, on a un stock initial de 200 articles dont la valeur est 100 dirhams. L'article, bien évidemment. Le 4 septembre, donc, on a constaté une entrée avec un bon d'entrée numéro 1. Donc, la quantité 100 articles et le prix d'entrée, c'est 105 dirhams. Le 7 septembre, donc, on a le bon de sortie. On a une sortie de 150 articles. Le 15 septembre, une deuxième sortie avec le bon de sortie numéro 2, donc la quantité 100 articles. Le 21 septembre, on a un bon d'entrée, donc on a 100 articles à 115 dirhams. Et finalement, donc le 25 septembre, on a une troisième sortie constatée avec le bon de sortie numéro 3. On fait la sortie à 100 articles. Donc, nous avons les trois méthodes. CMUP en fin de période, ou la CMUP après chaque entrée, ou le FIFO. Donc, pour valoriser notre stock. Il a la première méthode de CMUP en fin de période, la formule qu'on va utiliser. On a la valeur du stock initial, on a la valeur des achats. اللي شريناهم في لا بيريود بحال ليكزامبل اللي عندنا سبتمبر. دونك لا فالور توتال ديال لي زاشا اللي شريناهم في هاد يعني لا بيريود دو سبتمبر كنقسموهم على لا كونتيتي دو ستوك انيسيال اللي كنزيدو عليها لا كونتيتي اشتي la quantité totale achetée au cours de la période. Donc, juste un rappel de l'application d'IENA. Donc, les mouvements les ADNA, stock initial, l'entrée, sortie, sortie, entrée, sortie, avec les quantités, avec la valeur. Pour répondre, là, pour utiliser la méthode, on recommande d'utiliser le tableau suivant.
يعني من الافضل اننا نستعملوا هذا لو طابلو هذا باش نخدموا هذه لا ميثود ديال كموب اون فان دو بيريود. دونك الطابلو ديالنا كنقسموه من 4 بارتي. لا بروميير بارتي كنديروا فيها لا دات ولي زوبيراسيون اللي عندنا. من بعد دوزيام بارتي لي زونطري ستوك ولي زونطري كنهضروا على كونتيتي بري يونيتير مونطون. من بعد عندنا سورتي دونك حتى هي كونتيتي بري يونيتير مونطون. ولا كاتريام بارتي اللي فيها ستوك اللي غنكونستاتيو فيها ستوك ديالنا. Donc, quantité, prix unitaire et montant. Donc, il est recommandé d'utiliser le tableau pour répondre ou pour utiliser la méthode de CMUP en fin de période ou là, la méthode de CMUP après chaque entrée ou là, le FIFO. Donc, ça aide le modèle de gestion de stock. طبعا ملي كنكونوا خدامين في la méthode de CMUP en fin de période أول حاجة شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو لي زوبيراسيون كاملين avec la date وبالترتيب chronologique. première date حتى la dernière date. من بعد باش نطبقوا لابليكاسيون باش نطبقوا داك لا فورمول اللي قلنا اننا كنجمعوا لا فالور ديال ستوك انيسيال كنزيدوا عليها لا فالور جلوبال ديال لي زونطري اللي كتعطينا 42000. وعلاش كنقسموها على لا كونتيتي اللي عندنا في ستوك انيسيال وكنزيدوا عليها لا كونتيتي توتال ديال لي زونطري باش كنخرجوا هاد 105 في لو كا ديالنا. دونك 105 هي soi-disant donc la valeur de chaque article. Donc ملي غادي نحسبوا هاد 105 دابا يمكننا نكونستاتيو لي سورتي ديالنا. دونك لي سورتي كاملين غادي يكونوا ب 105. دونك عندنا اذا باقيين عاقلين في لابليكاسيون عندنا لا بروميير سورتي كانت في لو 7 سبتمبر 150 غادي نخرجوها ب 105. La deuxième sortie quand le 15 septembre غادي نخرجوها ب 105 و troisième sortie كانت عندنا في le 25 septembre غادي نخرجوها حتى هي ب 105. وفي الاخر كنكونستاتيو الستوك ديالنا. دونك كان عندنا ان ستوك انيسيال دو 200 زيدنا 100 دونك عطانا 300. من بعد خرجنا 150 بقاتنا 150. من بعد خرجنا 100 بقاتنا 50. دونك من بعد زيدنا 100 رجعنا ستوك 150 وفينالمون خرجنا 100 بقينا في ستوك 50. وطبعا لا فالور ديال ستوك قلنا غادي نفالوريزيوه بالكموب فان دو بيريود. دونك 105 اللي ديجا حسبناها هنايا اول حاجه حسبناها. دونك غادي يعطينا 50 فاس 105 5250. دونك هذه الطريقه ديال لوتيليزاسيون ديال الميثود دو كموب فان دو بيريود. بنفس يعني لي دوني غادي نشوفوا l'utilisation ديال دوزيام ميثود ديال الكموب هي après chaque entrée. هنا un petit rappel la formule qu'on va utiliser. Donc هاد la formule عندنا la valeur du stock précédent زائد la valeur des achats كنقسموها على quantité du stock précédent زائد quantité achetée. يعني هذه القاعده اللي غادي نطبقوها في هاد لا ميثود دو كموب ابري شاك اونطري. دونك ندوزو التطبيق ديال هاد لا ميثود ولا هاد لا فورمول. غادي ناخذوا نفس المعطيات اللي خديناهم قبيلاتي غادي نشتغلوا بهم غير هي الطريقه ديال الاشتغال ديالنا غادي تختلف على لا ميثود دو كموب اون فان دو بيريود. هنايا غادي ناخذوا لين باغ لين. ça veut dire quoi غادي ناخذوا لوبيراسيون ديالنا باغ اكزومبل عندنا لو 2 سبتمبر شنو عندنا ستوك انيسيال شحال لا كونتيتي شحال لا فالور المونطون توتال. ومن بعد كنكونستاتيو ستوك ديالنا عندنا 200 fois 100 ça fait 20000. من بعد لوبيراسيون لا دوزيام اوبيراسيون دونك شنو غادي ندير شنو عندنا اون اونطري شحال 105 اللي دخلت لنا يعني في هاد لو la valeur d'entrée, donc ça fait en total 10500. Donc هنا le stock عندنا 300. Je note 300 منين جبنا عندنا 200 plus 100 donc ça fait 300 زائد درنا 20000 plus 10500 كدا عطينا 30500. شدينا 30500 قسمناها على 300 donc الخارج هو 101,67. دونك احنا حسبنا فالور يونيتير ديال ستوك. من بعد عندنا لو 7 9
عندنا une sortie. طبعا هاد لا سورتي غادي نخرجوها ب 101.67. شحال لا سورتي 150. من بعد عندنا une deuxième sortie de 100 غنخرجوها حتى هي ب 101.67. من بعد عندنا une entrée, une deuxième entrée de 100 avec 115. donc la même chose. شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي ناخدو شحال بقى لنا في الستوك من بعد ما درنا هاد لا سورتي. دونك بقى لنا 50. شحال القيمه ديال داك الستوك؟ عندنا 5083.4. غادي نزيدو هاد 5083.4 غنزيدوها على 11500 وغادي نقسموها على 150. هاد 150 اللي هي كتساوي 50 زائد 100 وغادي تعطينا لا فالور جديده اللي يونيتير ديال اللي عندنا في ستوك اللي هي 110.55. لا سورتي troisième sortie دونك غادي نخرجوها بهاد لا نوفيل فالور اللي حسبناها دونك 110.56. فوالا et finalement donc غادي نكونستاتيو ستوك فينال اللي عندنا واللي هو غادي يكون ستوك انيسيال ديال لو موا سويفون. دونك بقى لنا في ستوك 50 سوف كو هنايا لا فالور ديال الستوك راها 5528 ولا فالور يونيتير دونك 110.56. دونك هذا هو التطبيق ديال لا ميثود دو كموب ابري شاك اونطري. دونك طبعا الاختلاف فين كاين؟ اختلاف كيفاش اننا غادي نملؤوا هاد لو طابلو، والاختلاف كاين حتى في لا فالور ديال ستوك. قبيلاتي بقات لنا 105 بقات لنا 50 ولكن لا فالور يونيتير كانت 105. دونك كانت اون فالور انفيريور على هاد لا فالور اللي لقيناها بهاد لا ميثود دو كموب ابري شاك اونطري. دونك هذا التطبيق ديال لا ميثود لا دوزيام ميثود. D'abord, غادي ندوزو la troisième méthode, donc la méthode de FIFO, la première entrée, première sortie. الفرق اللي عندنا بين les autres méthodes هو هنا غادي نريزوني en termes de lot. D'accord? Donc إذا خدينا مثلا هنايا ستوك initial غادي نعتبره هو لو A. هاد لو A عندنا فيه 200 القيمة ديال كل article donc 100 ça fait 20 000. Donc هذا ستوك ديالنا. في le 4 septembre دخلنا ان دوزيام كانت اون بروميير اونطري ولكن داك لا بروميير اونطري نعتبروها ان دوزيام لو بي. شحال دخلنا 105 صافي 10500. وهنا طبعا في الستوك خصنا نروتراسي ونبينو بان راه عندنا دو لو، عندنا ان لو ا وعندنا ان لو بي. علاش؟ باش في لا سورتي نيميرو 1 منين غادي نخرجوا داك 150 غادي نخرجوها بلو لو ا لان لو ا عندنا فيه 200. دونك شحال غادي يبقى لنا ملي غنخرجوا 150 غادي يبقى لنا 50 فوا 100 صافي 5000 وغادي تبقى لنا لو بي فيه كامل غادي يبقى 100 بالقيمه ديال 105 صافي 10500. لا دوزيام سورتي شحال غادي نخرجوا؟ غادي نخرجوا 100. طبعا 50 غادي نخرجوها من لو ا باش يبقى لنا هنا زيرو، غادي نخويو هذا اللو ا ما يبقى فيه حتى شي حاجه وغادي ندوزو لو بي اللي كان عندنا فيه 100 غادي نخرجوا منه 50 فوا 105 دونك صافي 5250 وغتبقى لنا في ستوك 50 وحده اخرى. من بعد لونطري دونك غادي نعتبروا بان اللو بي ها شحال بقى لنا 50 وغادي ندخلوا 100 ب 115 لو سي troisième لو. داكور باش في لا سورتي نيميرو 3 اللي غادي نخرجوا كذلك 100 50 غادي نخرجوها من لو بي و50 غادي نخرجوها من لو سي. شحال غادي يبقى لنا في الستوك فينال اللي غادي ندوزوه لو موا سويفون؟ غادي يبقى لنا 50 من لو سي بالقيمه ديال 115 والتوتال ديال 5750. دونك كما كتلاحظوا معنا بان هنايا على حسب كل ميثود كاين اختلاف في لا فالور. D'accord, كاين اختلاف في لا فالوريزاسيون دو ستوك. دونك عليها سي ريكوموندي سي اوبليغاتوار دايور دونك اننا داك لا بيرمانونس دو ميثود اننا اذا بدينا نخدموا لا ميثود بقينا خدامين بلا ميثود فيفو فاحنا خصنا نستمروا بهاد لا ميثود، ولا اذا كنا خدامين بالكميب نستمروا على داك لا ميثود. يعني ماشي كل مره غادي نفالوريزي ستوك ديالنا بميثود جديده، نو اذا بدينا بواحد لا ميثود خصنا نستمروا بهاد لا ميثود. دونك حاجه اخيره هو ان كيلكو سوا هاد لا ميثود يوتيليزي من ناحيه لا كونتيتي سا شونج غيان، سا شونج
غير كوتي فالور، يعني من ناحيه ديال لا كونتيتي يمكننا نطبقوا هاد لي فورمول هادوما كاملين، راحنا هاد لي زيكواسيون غادي يبقاو فاليد. داكوغ، مثلا خدينا الكموب ولا الكموب ابري شاك اونطري ولا اون فان بيريود ولا الفيفو، فاحنا ستوك انيسيال زائد اونطري موان سورتي كيساوي ستوك فينال، ولا ستوك انيسيال زائد اونطري كتساوي سورتي بلس ستوك فينال، ولا ستوك انيسيال موان ستوك فينال كيساوي سورتي موان entrée. يعني هاد les équations غادي يبقاو valides quelle que soit la méthode utilisée. Donc récapitulation, le coût à utiliser pour valoriser le stock. يعني هضرنا على هاد المسألة أن الحساب حنا فاش من مرحله في داك لو بروسيسوس اوبيراسيونيل اللي كنشتغلوا فيه، ملي غادي نكونوا كنديروا لا فورماسيون دو كو، ملي غادي نحسبوا الكو دابروفيزيونمون، غندوزو فالوريزيو ستوك ديالنا بلو كو دابروفيزيونمون. اذا كنا يعني برودوي فيني غادي نفالوريزيوه بلو كو دو برودكسيون اي انسي دو سويت، يعني en fonction de chaque étape في هذا البروسيسوس اوبيراسيونيل. لا ميثود ابليكي pour valoriser le stock، donc شفنا les trois méthodes: CMUP en fin de période, CMUP après chaque entrée ou FIFO. Les autres méthodes, NIFO ou la LIFO, donc ne sont pas vraiment recommandées côté fiscal. On va dire que غالبا كنشتغلوا غير بهاد les deux méthodes, à savoir le CMUP en fin de période ou le CMUP après chaque entrée, ou la troisième FIFO, يعني first in first out. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف. اذا عندكم شي حاجه ما واضحه، شي سؤال ما واضحش، ممكن انكم تخليوه في لي كومونتير وغادي نجاوبكم عليه ان شاء الله بحول الله. من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى نلقاكم بألف خير.